السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهارده يوم جديد وفيديو جديد. النهارده جايبه لكم فيديو حلو قوي بيتكلم عن حاجة مهمة جدا في حياتنا، صلة الرحم. الموضوع ده عايزة اتكلم فيه، صلة الرحم بين الاخوات، بالذات بين الاخوات. مش هتكلم عن الاخ والخال والعم، هي الاخوات وبس. ليه؟ شفت علاقات بين الاخوات فاشلة جدا وضايعة، وكل واحد في ناحية. جاية انصح الاخوات، اقول لهم اول حاجة ما تقطعوش صلة الرحم. ارجوكوا ارجوكوا ما تقطعوش صلة الرحم، حتى لو فيها مشاكل، حتى لو فيها غضب من الاخوات. انا غضبان من اخويا، انا غضبانه من اختي. لا يا جماعه، جايه اقول لكم صلحوا بين الاخوات وبين بعضكم. اي اخ زعلان من اخوه، ابدا انت بالصلح. صالحه، قرب منه، حل له مشاكله، خليك طاقه ايجابيه ليه. ابدا خطوات صح معاه. هنصحك تعمل ايه لو انت في مشكله مع اخوك او انت في مشكله مع اختك. الكلام ده حصل، مشكله حقيقيه. كان في 2 اخوات كانوا على طول متخانقين، على طول في مشاكل، على طول مش متفقين. بيتخانقوا في السنة 12 شهر، يعني السنة 12 شهر هم بيتخانقوا في ال 12 شهر. كل شهر بيتخانقوا مرة. في طرف إيجابي وفي طرف سلبي. الطرف الإيجابي مظلوم مع الطرف السلبي، والطرف السلبي بيظلم الطرف الإيجابي. فالطرف اللي هو الصح، اللي ماشي صح وعاقل وراكز، مش عارف يعمل ايه مع الطرف التاني العصبي واللي كله مشاكل. قعد يفكر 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 لغاية لما أنا شرت عليه. إيه هي الشورى؟ جالي وقال لي أعمل إيه في الحالة اللي قدامي دي؟ أخويا ومش قادر أقطع صلة الرحم، هو إنسان متدين. قلت أشور عليه بالحلول اللي أنا بقول لكم عليها دي، عشان كده طلعت بالفيديو ده. الفيديو ده فيه قصة حقيقية حصلت فعلا في الحياة. قلت له أول حاجة هتقدم له إيد العون، إيدك للمساعدة. لو هو في مشكلة حلها له. مستحيل انت تحل له مشاكله وهو يرفضك، مستحيل. مستحيل لو اخت مع اختها زعلانين مع بعض وهي واقفه جنبيها هتزعل منها وهتزعلها وهتمشيها، مستحيل. قدم الخير، ساعده. لو عنده مشكله حلها له، اقف في حياته، خليك سند ليه، ادعمه بكل اللي تقدر عليه، ادعمه بوقتك وبصحتك وبفلوسك. حاول واعمل اللي انا قلت لك عليه. فعلا سمع كلامي. الشخص ده كان صعب معاه جدا، المعامله صعبه، عصبي وبيشك فيه وبيتبلى عليه، مهما اقول لكم مشاكل بينهم كانت كتيره جدا. لما بدأ معاه ان هو قدم له الخير بايديه وساعده وسنده ودعمه، وقف معاه، صدقوني الراجل ده اتغير 180 درجه. اخوه ده اتغير 180 درجه معاه، وبقوا كويسين جدا وعلاقتهم اتحسنت. يعني انت ما تيأس لما يكون لك اخ مزعلك او اخت مزعلاكي، قدمي لها الخير، اسنديها، ادعميها، وقفي جنبيها وما تسيبهاش. صدقيني وادعي لربنا ان هو يهديها او يهديه، ربنا هيقف معاه. الدعوات مستجابه يا جماعه. ان هم ما نقطعش صله الرحم، نخلي بالنا من اهالينا ومن اخواتنا ومن ابهاتنا ومن امهاتنا، عشان ربنا يبارك في عيشتنا. مفيش حاجه مستاهله ان احنا نزعل من بعضينا، مفيش حاجه مستاهله. الدنيا متفاتة، الانسان بيموت في لحظه، في ثانيه حياته بتنتهي. فلازم يقابل ربنا بعمل جيد، ان هو ما يقطعش صله الرحم. ربنا وصانا على صله الرحم، ان احنا نبقى ايد واحده، نتكاتف مع بعض ايد واحده. لكل ما تكرهيش الاخوات في بعض، قربي ولادك لبعضيهم، حبيبيهم في بعضيهم، كل حاجه يقسموها مع بعض، يبقوا سند لبعض. لكل لكل خلي عيالكم سند لبعض. بيخافوا ما تخليهمش اما يتخانقوا، اقعدوا مع بعضيهم، حلوا مشاكل، حل مشاكل الاولاد. خلاص. لكل اخت فقد الامل ويئس من علاقه اخوه بعد منه سنين، لا، غلط. ما تمنعوش كده، ما تبعدوش السنين. في لحظتها زعلك، صالحه، صالحه. انت ابدا بالصلح. رفضك، عاملك وحش، شد عليك، اتعصب عليك، امتص انت غضبه، ساعده. محتاج مساعده ماديه، اقف معاه. محتاج دكتور، يروح معاه. اسنده، اسندي اختك، اقفي معاه. في اولاد ابهاتهم وامهاتهم مش موجودين، خليكم انتوا دعم لبعض. بوصي الاولاد يبقوا دعم لبعض، البنات تبقى دعم لبعضيها. انتوا نعمه في حياتكم. لو ليا اخ يبقى نعمه في حياتي، ليا اخت نعمه في حياتي، ليا اب وليا ام نعمه في حياتي. لازم احافظ عليها واصلها، وادعي ربنا ان هو يديمها عليا نعمه، يحفظها من الزوال. فانا الفيديو ده مهم جدا يا جماعه لصله الرحم. انا شفت النماذج دي، شفت قطيعه صله رحم كتير، شفت ناس واقفه قصاد بعضيها الند بالند. العيشه حرب، خناق،
الموضوع دوت صعب. الحياه متفاده، شايفين انتوا المشاكل عامله ازاي، شايفين الدنيا ماشيه ازاي، الناس بتمشي غلط، بتمشي عكس الحياه. فانا جيت يعني اقول حكمه في الحياه، اقول مبادئ نمشي عليها، احكي عن قصه ناخد منها موعظه. ان شاء الله القناه تبقى عند حسن ظنكم، واشوفكم على خير فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.